بنات تعالوا تعالوا جايبه لكم النهارده مكان حلو جدا. كتير مننا بيدور على الحاجات دي ومش بيلاقيها، ولو لقاها بيلاقيها باسعار غاليه جدا، ان كان في اي ستور او كمان اونلاين. جايبه لكم النهارده مكان فيه كل اجهزه الكوافيرات والصالونات، كل حاجه انتوا عايزينها هتلاقوها عندهم. استشوار، مكوى، الفرش اللي نازله ترندي، كل حاجه بتخص الحاجات دي هتلاقوها عندهم. جايبه لكم من المنبع نفسه. الاستشوار عندهم بيبتدي من 85 جنيه، اسعارهم حلوه جدا. عندهم شحن لاي مكان انتوا عايزينه. رقم تليفونهم على الشاشة، والعنوان هتلاقوه متصور في آخر الفيديو، ولينك كمان التليجرام بتاعهم في أول تعليق. يعني أهم حاجة إنهم عندهم تليجرام علشان برضو إيه تنضموا وتشوفوا الحاجات عندهم. عايزة أقول لكم أسعارهم حلوة جدا. عندهم كمان مكن الحلاقة بتاع الرجالي بأسعار وأشكال مختلفة جدا. عندهم مكن براون. يلا بينا على الفيديو. أسعار عندك؟ عندنا اسعار تبدا من 10 جنيه. عندنا كيس ده ضوافر زي ضوافر. ده عامل اه 10 جنيه. بصوا دي ضوافر يا بنات عاملة عندهم 10 جنيه. ماشي. عندنا الشفرات دي عامله 28 جنيه. دي كلها. اه ماشي كيس دي ضوافر. 28. عندنا الديفوزر العادي بتاع الكيرلي عامل تمام. 60 جنيه. ده ممكن نشوفه من جوه. ده جهاز الكيرلي يا بنات. تمام. ده عامل 60. اه ماشي. لو عايزين تشحنوا من قطعة متاح. عندنا المكوى السكاني عامله 95 جنيه. 95. اه بصوا لا في مكوى اي حته ب سكاني اهي. 150 100 جنيه. تمام. دي مكوى سكاني يا بنات، وهي درجات زي ما انتم شايفين من جوه. 750 درجه. 750 درجة. دي قلت عاملة كام؟ دي عامله 90 جنيه. عاملة 90. ماشي. عندنا المشط السكاني مشط سكاني. هتلاقيه في اي حته ب 200 جنيه 150. تمام. عندكم بكام بقى؟ عندنا ب 93 جنيه. تمام. ممكن نشوفه برضو. ده مشط زي الاستشوار يعني، اه او المكوى صح؟ مشط سكاني اه تمام. اللي هو الفرد الشعر. ايوه في ايوه. منه الوان كتير. درجات كتير. في وهي اسود درجات وفي اهي يا ابيض. بنات برضو. انت قلت 950 درجه. 150 درجة. 950. 950 دي اه بكام؟ ب 93 جنيه. 93 جنيه. تمام. عندنا جهاز الشمع الازاله بتاع ازاله ماشي. الشعر. عندك الشمع بتاعه؟ اه طيب ماشي. موجود الشمع. في جهاز جهاز الشمع شمع اهو. عامل 55 جنيه. تمام. ده جهاز الشمع اهو. ده جهاز الشمع. تمام. اهو الشمع اتنين هيدخل هنا يا سخان. بنات. 2 سخان. ماشي. ومديك واصله معاه ومعاه كيس مناديل. مناديل. بكام بقى ده؟ ده عامل 55 جنيه. 55. طب والشمع بكام بقى؟ الشمع ده عامل 20 جنيه. الواحدة عاملة 20. اه ماشي. هتلاقيها ب وهو 25 بكام 30 قلت؟ جنيه في اي وهو حته. بكام؟ ده عامل 55. 55 و20، يعني ممكن الجهاز كامل 75 جنيه. اه تمام. عندنا بقى المكوى التورنيدو للبروتين. دي ايه؟ المكوى التورنيدو دي تمام. للبروتين. ماشي. دي عامله 450 جنيه. دي عامله 450. دي حاجه عاليه قوي. اه تمام. دي دي شغل تورنيدو بروتين. ها. شغل بروتين فرد اي حاجه تمام. شغاله. كويسه جدا. ما شاء الله. دي ب 450. اه بصوا درجاتها دي اهي من جوه. 470 درجه. ما شاء الله. تشتغل من هنا اهو. تمام. دي عامله 400 وكام؟ 450 جنيه. 450 جنيه. عندنا ماشي. واحده تاني اللي هي الصفيح. نوع تاني ايه؟ الصفيح. صفيح. العلبه بتاعتها صفيحه. ايه ده؟ دي في جراب كمان. اللي فيها جراب ودي شغل عالي. ما شاء الله. دي اقل حاجه تلاقيها بره 1000 جنيه. ما شاء الله. عامله عندكم بكام عندنا بقى؟ ب 650 جنيه. دي 650. بس بصوا يا بنات ده العلبه بتاعتها ايه يعني. بصي ما حاجه شاء عاليه الله. جوه. حلوه قوي. درجات وكل حاجه تورنيدو فيها. برضو. درجات اهي. دي عامله 490 درجه. 650 جنيه. 490 درجه. ماشي. شغل بروتين ما شاء اي الله. حاجه. وليها العلبه بتاعتها الصفيحه يا بنات. وفيها جراب. وليها جراب كمان. يعني بصراحه جراب حاجه راقيه جدا. جراب جلد. تمام. في ايه بقى تاني؟ ايه في الجهاز ده؟ المكنه الازاله ازاله تمام. الشعر. تمام. دي 4 في 1. ماشي. 4 استخدامات تنعيم. ودي للحواجب ودي للانف والاذن. دي اللي هي تنعيم الشعر. تمام. بصي دي شحن يو اس بي. تمام. شغاله ايه هتلاقيها دي عامله كام؟ هتلاقيها 300 جنيه. بره عندكم اه بكام بقى؟ عندنا عامله 120 جنيه بس. 130. 130. 130 دي عامله يا 130 بنات بس. 130 جنيه. وتقدري تشحني من قطعه، فدي حاجه كويسه جدا جدا. شحن لاي مكان. تمام. في منظم المكياج. ده منظم اللي هو المكياج اهو. اللي هو الثلاث ادوار. تمام. 6 درج. ده 6 درج.
جايب اللون الاحمر، اللون النبيتي. مختلف، بدل ما يكون اللي هو الشفاف الابيض الشفاف ده يا بنات، ده لونه بقى مختلف. ورينا علبه واحده فاهمني، مش لازم تفكها كلها. ده الدرج اللي فوق اللي بيتحط فيه ده الجزء اللي الروج. فوق اهو يا بنات. الله حلو، خامته حلوه، تقيل، اه حلو قوي، ده لونه كويس حلو جدا. على فكره، يعني احسن من الابيض. الابيض لونه ده هيبوظ شيك، بسرعه. لونه شيك، حاجه كويسه جدا. ده بكام ده؟ ده عامل 105. ده عامل 105، حلو جدا. ماشي. في الاستشوار بقى، الاستشوار الاستشوار 85 جنيه. 85. اه حلو جدا. حاجه طب كويسه انت جدا. عندك انواع تانية وحاجات تانية في اه عندنا الاستشوار، كتير، ها صح؟ عندنا تمام. كتير. عايزين نشوفها برضو. السعر عندك يبدأ من مكاوي تانية. 85. اه عندنا اسعار، بص كل الاسعار. تمام. طب ورينا الاستشوار ده. شفتوش؟ لا ما شفناهوش، ده ب 85. هوريه لكم دلوقتي. وكمان عنده المكن بتاع الرجالي كمان اهو. عندنا استشوار البراون. ده براون اهو. اه بكام؟ قلت ده عامل 85 جنيه. 85 جنيه. تمام. ده البوز بتاعه اهو، معاه بوزين مش بوز واحد. ماشي. حلو. اهو تمام. حلو قوي. 150 جنيه. ماشي. ايه تاني برضو انواع الاستشوار عندك؟ عندنا استشوارات كتير، انواع كتير استشوار يعني ماشي، مثلا. اجي لك انا هنا، تعالى. عندنا حاجه زي ده. تمام. ده ده عامل بكام ده؟ ده عامل 240 جنيه. ده عامل 240، ده دي حاجه عاليه ده شويه. حاجه اعلى منه بكتير، ده كويس جدا. تمام. هوريه لكم برضو شكله. ده الشغل وكل حاجه. ما شاء الله. ده قلت بكام؟ ايه ده بكام؟ ده عامل 240 جنيه. ده عامل 240. بقول لك ايه، طب والمكوه دي؟ دي درجات. ايه المكوه باكل دي كيرلي دي. اه، وريها لنا برضو. سكاني برضو هي. السكان الكيرلي دي عامله 150 جنيه. دي عامله 150. اه ده حاجه كيرلي محترمه. الله بصوا. ده حاجه نظيفه حلوة. ب 150 جنيه. 150. انت اقل حاجه هتلاقيها في السوق هتلاقيها عامله 300 جنيه كيرلي. ما شاء الله. دي عندكم ب 150. 150 جنيه بس. طيب وعندكم الفرشه اللي هي بتاعت الشعر؟ اه عندنا فرش كتير. هوريها لكم دلوقتي برضو. ايه ده بص يا بقى؟ باشا، عندنا استشوار الميني. ده استشوار ميني. اه ده مثلا لو رايحه مصيف بتاع لبنوته. حاجه اول ما تطلع حاجة على من حمام السريع. سباحه تجففي شعرك اي حاجه. ده عامل عصفورة. 42 جنيه. 42. ده يا بنات ب 42 جنيه. حلو قوي. ماشي. ده حلو اقل حاجه لذيذ. هتلاقيه ب 100. ده بره ب 100، عندكم انتوا ب 42. 42 جنيه بس. تمام. ده ايه؟ جهاز الفلوله اللي مكسر اه. الدنيا. عندنا احنا عامل كام؟ عامل كام؟ 47 جنيه. ما شاء الله. 47. بص يا بنات. ده بتاع ازاله ازازه. الحواجب ده وتحديد الحواجب. اه. ده حاجه كويسه جدا. ما شاء الله. ده ب 47 جنيه. 47 جنيه بس. تمام. عندنا جهاز الالتراسونيك. تمام. الالتراسونيك ده بيشيل اللي هو بتاع الدهون. تنظيف البشره صح؟ تنظيف البشره، يشيل الدهون. الجهاز ده عامل كام؟ عامل 90 جنيه بس. ما شاء الله. ده 90 جنيه شبه الريموت. اه تمام. كويس جدا. ورونا افتحوه كده. اه بصوا. ما شاء الله، تحس ان هو شبه الريموت. ب 90 جنيه. 3 درجات. تمام. حلو قوي. ماشي. ده البراون الاصلي. بصوا يا بنات، هوريكم دلوقتي ده جهاز براون. ده البراون الاصلي، ده عامل 600 جنيه. دي الاصل، معلش ممكن نشوفها برضو؟ ما بتتفتحش. ما الحاجه دي ما بتتفتحش. بتتفتحش، بس بتيجي من لزه البلد. تمام. لزه البلد بتاعتها دي. تمام. يعني دي لو دي ب اتفتحت 600 يبقى هي يبقى كانها مستخدمه. كانها مستخدمه، دي ما تمام. بتتفتحش. دي عامله 600. ماشي. واللي جنبها؟ عندنا كيمي بقى دي، الكيمي الخمسة في واحد، وعندنا اللي هي 2 في واحد 180 دي ب جنيه. 180. عندنا المكن او الرجالي. بقول لك بقى، ايوه ازاله الشعر بتاعت الرجالي بقى اسعارها ايه بقى؟ عندنا المكن الرجالي بقى بيبدأ عندك من 100 جنيه 115. تمام. يعني عندنا حاجة زي كده 130 جنيه. دي ب 130. ودي زيها 130. تمام. دي 160، دي حاجة كويسة جدا. دي عامله 160. 160 جنيه. فرشه شعر اهي. دي الفرشة اللي هي الصبايا. تمام. فرشة شعر اللي هي لسه عاملة بروتين تسرح اللي شعرها مجعد شوية تفرده. تمام. دي كويسة جدا، 980 درجة. ما شاء الله. 980. ماشي. حاجة حلو. كويسة جدا.
ماشي، انتوا عندكم استشوارات كتير وكمان حاجات مختلفه عندنا انواع كتير. كتير. عندنا تمام. اللي هو الاستشوار ده عامل 190، ده ب 250 بصوا يا 300 بنات، جنيه هي في دي اي اهي، حته. دي فرشه الشعر. ما شاء شكلها الله. فخم من جوه وكل حاجه. حلو قوي. يعني نضيفه. ما شاء الله. تمام، شكرا جدا. ماشي. عندنا المكن الرجالي ب3 في 1 دي. دي المكنه الرجالي 3 في دي 1. سلك. دي فيها حاجات، يعني فيها كذا استخدام. ما شاء الله. حلو. كل حاجه معاها المشاط بتاعتها. اه كده اهو. ده للمناخير، لإزالة الشعر اللي هو معرفش حلوه. يزيل الحاجات دي. تمام. انتوا برضه اماكن الحلاقه بتاع الرجالي عندكم انواع كتيره صح؟ تمام ماشي. ايه تاني برضه؟ عندنا الأربعة في 1. دي 4 في 1. دي الأربعة في 1. تمام. دي 4 استخدامات. دي أنف، دي إزالة شعر، دي تنعيم، تمام. ومعاها الوصلة بتاعتها والزيت. تمام. دي اهي زي ما انتم شايفين. طب وانت قلت لي ده اسمه ايه؟ ده التوبك بتاع الفراغات. بتاع فراغات الشعر؟ ده اللي عنده فراغات في شعره ده بودر صح؟ ده بودر. ده عامل زي الشعرات الصغيرة. تمام. ما بيبانش، بيبين إن أنت عندك شعر بالظبط. ايوه. كأنك عندك الشعر مش خفيف ولا حاجة. مش خفيف. تمام. وده ايه ده؟ ده البخاخ بتاعه. ده سبراي. لو عايز تبخ من البخاخ بتاعه ده السبراي. تمام. تمام. ده السبراي بتركب هنا بتاعنا. كده. ده بيركب هنا، بتشال دي ويتحط ده مكانه. ده لو عاوز تفضي انت بقى دقنك في اي حاجه. تمام. هي دي بخاخه فاضيه يعني تقصد؟ هي بخاخه بس بتتباع لوحدها. هي بتاعته. دي عامله 65 جنيه. ده عامل 110. تمام. اسعار من الاخر، مش هتلاقي الاسعار دي بره. ما شاء الله. تمام ماشي. الحله بتاعت ازاله الشمع. حله اللي هو بتاع الشمعه. ها دي الشمع. الشمع الخرز. دي حاجه كذا. دي الحله اهي. تمام. وادي الحله، وادي اللي هي اللي انت بتحط فيها الشمع وتشيله. تمام. دي عامله كام دي؟ ده اليد بتاعتها. دي يا باشا عامله 105 بس. دي ب 105 يا بنات. 105. تمام ماشي. حلو. ده مكن 3 في 1. ده رجالي. ده رجالي. الشغل ده كله رجالي. حاجه نظيفه، حاجه كذا استخدام. تمام. ده التنعيم والانف برضه والحلاقه. حاجه نظيفه جدا. حلو. وفي برضه شبه اللي هي براون رجالي. في اهي الفيجر دي اللي هي مكسره الدنيا وعامل لها فيديوهات كتير قوي. والله؟ الحاجات دي اللي هي المكنه ال 210. هي فعلا معاها 3 قطع كده ولا؟ لا، هي 3 استخدامات يعني. 3 استخدامات. بس هي قطعه واحده بس هي 3 استخدامات. فيجر. موديل الفيجر. تمام ماشي. وفي دي. دي الزيرو اللي عايز يجيب دقنه زيرو خالص. دي؟ فيها المشط تدريج اللي عايز يدرج دقنه. دي بعد الموس على طول، زي الموس. تمام. تجيب الدقن زي الموس بالظبط. ما شاء الله. يعني ولا يروح للحلاق. مش دي حاجه نضيفه من الاخر. ما شاء الله. تمام. عندنا الاشكال الفرعوني. دي حاجه اللي هي على النت اسعارها خياليه. دي برضه مكنه حلاقه. شكلها حلو. شياكة. بصوا حلو قوي. وحاجه نظيفه. دي بتجيب موس. دي برضو اللي هي بتجيب من الاخر. تمام. عندنا مكنه التنعيم الرجالي. دي المكنه التنعيم الرجالي. لو عايز ينعم شعره، عايز ينعم شعره ده. تمام. هتوريها لهم. بصوا. مكنه تنعيم يعني حاجه نظيفه. تمام. حلوه. يعني حاجه كويسه جدا. ومعاها الوصلات بتاعتها وكل حاجه. الوصلات بتاعتها تحت. لا، كل حاجه ماشي تحت. مع الوصلات تحت يا بنات. والكتالوج بتاعها. كل حاجه ايه؟ والوصله. تمام. تايب سي. تمام. في مكنه شعر. مكن الشعر اللي هو النظيف. يعني
حاجه بص، شياكه من الاخر. ما شاء الله، واضح ان هي يعني تقيله حاجه قوي. تقيله وحاجه نظيفه. ما شاء الله. دي برضو بتاعت الدقن وكده؟ اه لا، دي شعر ودقن وما تقولش اي كل حاجه. حاجه. كل حاجه. ما شاء انت الله. بتدرج وتجيب الدقن اللي هو الزيرو. عاوز حسب ما انت عايزه، او انت يعني حسب ما الراجل عايز. المنشات بتاعتها اهي. تمام، والزيت كمان. والشحن بتاعها اهو. حاجه تمام. نظيفه. ما شاء الله. تايمر يوريكي فيها كام في المية شحن. ما شاء الله. طب حلو. حلو قوي. تمام. مكن رجالي ايه؟ اصلي. الاصلي. يعني ده الويل الامريكي. تمام. وده الموزر. ماشي. الموزر الالماني ده. تمام. وعندنا بقى اشكال الفيجر. ده ايه؟ دي اشكال الفيجر بقى، اشكال كتير. تمام. يعني عندنا كذا شكل كتير. عندنا اشكال الفرعوني. اشكال مختلفه يا بنات منها اهي. تمام. دي المكنه ازاله الشعر الحريمي. تمام. دي مكنه 4 استخدامات. يعني دي 4 ايه؟ 4 استخدامات. 4 يعني استخدامات. حاجه نظيفه. تمام. حاجه للانف. دي حاجه لازاله تحديد الحواجب تحديد الحواجب. ازاله تمام. الشعر اللي هو الزياده اللي ما يعرفش يجيبه. في دي ماشي. للتنعيم. تمام. فرشه الزيرو بتاعتها اهي، اللي هي بتنفضها عشان لو الشعر شعر ولا حاجه. ايوه ايوه، عشان ما تبصش. تمام ماشي. في الفلولس ده الاتنين في واحد. ده اللي هو الحواجب. ده الحواجب ده تحديد الحواجب. تمام. وفي الوش. ده بتاع الوش. ده للوش، ده بنشيل اي شعر في الوش، حركه تمام. دائريه. تمام. حلو ده. عندنا مكنه ازاله الشعر بقى الجسم. دي الواحد في واحد دي. تمام. دي بتاعت إزالة الجسم شعر. كله؟ دي للجسم. ياه. درجتين. درجات. درجه 2. ماشي. درجتين حاجه هي اللي بنات. هي ايه، لحمايه البشره عشان البشره ما تمام. تتخبطش في الجهاز. ماشي. في الجهاز الكيمي ده. في الاتنين في واحد دي. دي ازاله درجتين. وبيركب لها وش اللي هو حلاقه. في تنعيم، يعني حلاقه وتنعيم. تمام. يعني حاجه 2 في واحد. وده ايه ده؟ دي منامه دي ولا؟ لا، دي الليفه ليفه. بتاعتها بقى. اه. الليفه اللي هي بتشيل الشعر. تمام. بعد ما بتخلص بتشيل بيها. حاجه تمام. حاجه ناعمه كده وكويسه. ماشي. ده جهاز رجالي ولا حريمي؟ ده حريمي، ده ازاله شعر. ده حريمي؟ طيب. تمام. ده ازاله، ده 4 في واحد. ده حاجه للكعب. اللي هي تنظف الكعب. حلو قوي. ده كل ده في الجهاز ده؟ ودي ازاله الشعر. يعني ثواني يا بنات، السرعه بتاعته. حاجه نظيفه. تمام. حلو قوي. دي لازاله الاماكن الحساسه. تمام. دي الاماكن الحساسه. وفي دي للحلاوه والتنعيم، يعني هي 3 في واحد، كل حاجه فيها متكامله. ماشي. ومعاها حلو الليفه قوي. بتاعتها. وبرده معاه الليفه بتاعتها. تمام. ده برضو نوع تاني من الجهاز. ده الفيجر. دي حاجه برضو نضيفه. بص حاجه في الجراب. حلو قوي. ده بص العلبه حاجه بتاعتها. هدايا كويسه جدا. بص العلبه بتاعتها اصلا. دي في جراب. حاجه فخمه. اللي هي دي لهدايا. شكلها شيك قوي. كويسه جدا. بص الشكل. بصي. كل حاجه اهي. مكنه ازاله الشعر فيها المكنه الحساسه. درجتين. حلوه. فيها للحلاق. دي حلاقه الشعر. كل حاجه بتيجي في الكيس بتاعها متعقمه. حلوه. دي بقى ازاله الشعر. دي المكنه الحساسه. دي للحلاقه. دي لازاله الشعر بقى. ودي للجلد الحساس. تمام. عشان ايه ما تخبطش في الجلد. ايوه في الجلد صح. عشان محدش يتعور. برضه ده منظم الكريستال. ده حلو منظم قوي. الفرش الكريستال. ده 2 لون. حلو قوي. في منه ما شاء فضي الله. وذهبي. متوفر الاثنين. وباسعار خياليه مش هتلاقيها عند اي حد. بكام بقى؟ ب 55 جنيه. ما شاء الله. ده ب 55 جنيه؟ حلو قوي. ده حاجه شياكه تحط واضح قوي. حاجه من الاخر. صح. في المكوى الكيرلي.
المكوى مكاوي الكيرلي. الكيرلي في حاجه نضيفه زي كده. دي حاجه بص، حاجه بتلف في جميع الاتجاهات. ما شاء الله. شايفه؟ حلوه. اه دي 780 درجه. تمام. 1080 كمان، يعني بتبدا ما من شاء الله. 780 ل 1080 درجه. تمام. حاجه كيرلي من الاخر. وده عندنا عامله 390 بس. دي 390. اه ماشي. هي عندهم يا بنات الحاجات دي اسعار ودرجات برضه عشان تبقوا عارفين، يعني الحاجه اللي سعرها عالي اكيد امكانياتها اعلى. بصوا دي ما شاء الله. دي بقى الكيرلي بص ده ايه ده؟ كل استشوار الفرشه ده. ما شاء الله. بصوا ده الاستشوار الفرشه. ده شكله مختلف فرشه خالص. استشوار اللي هو ايه، كل حاجه بتركب فيه الاستشوار اهو. بصوا ده استشوار شكله مختلف، مش اللي يعني هو حاجة بتركب المعتاد عليه. لا ده حاجه نظيفه، ده اللي بيسال عليه الناس كلها ومعمول له ريفيوهات كتير على النت. ما شاء الله. يعني ده حاجه نظيفه. وروني كده. بيستخدم بصوا يا 3 بنات. استخدامات حلو قوي. وسهل جدا في الاستخدام، يعني اي حد يستخدمه ما تتشال. شاء الله. ده نقدر نعرف سعره ده؟ ده عامل 490 بس عندنا. 490. ما شاء الله يا بنات زي ما انتم شايفين كده. دي للتسريح. اه يعني حاجه بص شيك قوي. مش من اللي هي تتعب، لا دي حاجه بص تركب ما شاء الله. بصوا تركب حلو قوي. سهله جدا. تمام. فيها اللي هي الاستشوار بقى. ماشي حلو. فيها دي بصوا تمام. في كذا فيها قطعة. البناء. ده اربع قطع. تمام. أربع اربع قطع. استخدامات. تمام. في بقى المكوى الكيرلي النضيفه دي. دي مكوى كيرلي برضو نظيفة اهي. دي حاجه كويسه جدا. لونها حلو هات قوي العلبة. اصلا. دي حاجه من الاخر. بصوا دي حاجه حلو كيرلي. قوي. دي براون صح؟ براون بصوا يا بنات شكلها اصلا عامله ازاي، يعني الكفر بتاعها حاجه عاليه حاجه نضيفه. ما شاء الله. بصوا ده البراون الالماني. هي درجتين. ده الالماني ومعاها الحاجه بتاعتها كلها. معاها دي حاجة كل نضيفة حاجتها. يعني جايه من دي عامله عندنا 1800 جنيه. دي عامله 1800 جنيه. دي حاجه عاليه قوي. دي حاجه حساس. تمام ماشي. معاها كل الحاجات بتاعتها اهي. تمام. دي برضو ما شاء الله. دي سلكبيل فايل. الفرشه بتاعتها سلكبيل 5. الاستخدامات بتاعتها اهي. تمام 3 حلو. كرة الشعر برضه اهي دي ب 12 جنيه اهي. دي عامله 12 جنيه. و14. حاجه زي كده عامله 14. تمام حاجه زي كده عامله 10 جنيه. حلو. حاجة دي أطفال او كويسة شكلها جدا. جميل. دي دي عسوله. للكيرلي، فرشه الكيرلي. دي دي الكيرلي. الفرشه الفليكس دي عامله 13 جنيه بس. دي 13 بتتباع بره ب 50 جنيه. ياه. اي حد هتلاقيها في اي حته 50 لو كمان ايه بيبيع جمله. تمام. بص دي ده احنا عسوله عندنا قوي. بسعر القطاع. حلوه 12 جدا. جنيه. تمام ماشي. عندنا فرشه اللوكس العسلي دي 20 جنيه. 20 حاجه الدواره دي برضه 20. تمام. دي فرشه الاطفال 18 اهي. عامله 18 جنيه. ودي دي 8 8 جنيه. جنيه. طب ورينا بقى الجهاز ده. ده الاستشوار الميني برضه. ده جهاز استشوار ايه؟ ميني ميني؟ صغير. يعني شايفه حاجه ايه؟ الله فخامه. صغنطوطه خالص. ده عامل 80 جنيه. حاجه فخامه. ما شاء الله. ده ب 80 80 جنيه يا بنات. حلو قوي. 80 جنيه بس. تمام. بصوا ده ب 80 جنيه. ده بيرك كده كبس. عسوله دي حلو. حاجه كويسه جدا. سكاني. ده ب 80 جنيه. جهاز ايه ده؟ بخار؟ ده بخار نانو. تمام. ده مش موجود عند اي حد، متوفر عندنا. متوفر عندكم. كميات اي كميه انت عايزينها موجوده. ما شاء الله. ده حلو قوي. ماشي. وايه ده بقى؟ ده جهاز المساج. الله عارفاه. بصوا ده اللي بيتحط في الثلاجه صح؟ ده جهاز المساج للثلاجه. ده بيتحط في الثلاجه متوفر بلونين جدا. لونين. حلو. بصوا جميل جدا. ده بكام ده؟ ده عامل 70 جنيه. ده عامل 70 جنيه. تمام ماشي. ده ايه ده؟ ده الشراب السيليكون. ده شراب سيليكون. ده شراب كامل يا بنات. ماشي؟ هو على اي مقاس. حلو قوي. تمام ماشي.
بصوا يا بنات بقى هسيب لكم رقم تليفونهم على الشاشه واللينكات بتاعتهم في اول تعليق. اشوفكم على خير ونيجي بقى يا بنات لوصف العنوان. انا واقفه قدام مول البانوراما. مول البانوراما ده موجود في شارع بورسعيد في القاهره، في شارع اسمه شارع بورسعيد ده في القاهره. اقرب محطه مترو ليهم هتكون محطه مترو باب الشعريه. هناك كده الكوبري الازهر، علشان لو انت جايه من ناحيه العتبه. والناحيه التانيه هوريها لكم دلوقتي ناحيه باب الشعريه. اسالي اي حد على مول البانوراما كتير جدا هيدلوكي هنا كده باب الشعريه، فانا بالنسبه لي اقرب باب الشعريه. مول البانوراما يا بنات ليه دخلتين، في دخله اهي وفي دخله عند الخواجه. هو عند الخواجه يا دوبك هتدخلي تطلعي كام سلمه اسالي على عصام برغوث. تمام، هوريكم اليافطه بتاعته دلوقتي، هعمل لكم عليها زوم. هو في اول دور هنطلع مع بعض الكام خطوه اهي. وده بنك الCIB برضو علامه مميزه اهو. عصام برغوث عملت لكم عليه زوم، ماشي، مستحضرات تجميل اهو. خلاص احنا وصلنا عند عصام، لو عايزين تفاصيل اكتبوا لي في التعليقات.